تحياتي الاخوان، كنبغي نشارك معكم كل شيء. هادو الشرابات بعد ما غسلتهم فانا نقيتهم قاديتهم. وهذا حيت هاد الايام هادي ديال التجهيز كنكثروا على الطيور من اللوز، الكركاع، يعني الشيا، زريعه الكيف، زريعه كحلة، يعني بذور ديال التجهيز اللي هي كتكون فيها شوية ديال الزيوت والطيور ما كيتحركوش بزاف. فانا كنقدم لهم هذا المطهر ديال الكبد افيكول، راني سبق وريتو لكم. كنديرو هنايا وكندير 5 ديال القطرات في هاد الشرابات الصغار، وفي هذه النص ديال الشرابه كندير فيها كذلك 5 ديال القطرات، وكنقدموا للطويرات بعد ما كنكون قلعت لهم الشرابه واحد الساعة تقريبا بين ما عطشوا. فانتم من بعد ما علقت لهم الشرابات راه وانت مشات كتشرب وانت الاخرى كذلك راهي كتشرب، وكتبقى الامور بخير وعلى خير. وتحياتي لكم.